أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المبشرين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا قد علق بعض نفسك على آثارهم بهذا الحديث أسفا إن جعلنا على الأرض زينة الله لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية والكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لم ندعو من دونه ربا قد قلنا إذا صدقا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فطاغون الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويحيي لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور والكهف ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبون أيقاظا وهم نقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم بلادا ولموليت بهم رهبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوما قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بملككم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتقوا ولا يشركن بكم أحدا إنهم يجروا عليكم يرجوكم ويميتوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أرسلنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا فيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجل بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني
فاعل ذلك غدا بالله يشاء الله واذكر ربك فإذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماتك ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تؤت من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل للحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا محيطة بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل قوم يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الصواب فحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا الرجلين محل لوادي وجنتين من عناب وحفظناهما بالعدل وجعلنا بينهما زرقا كلتا الجنتين آدم كلها ولم تظلم منه شيء وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره وانا اكثر منك مالا واعز نفرا ودخل جنته وظالم نفسه قال ما كنت بهذه ابدا وما تنسى قائمة ولدت والا رب تجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه ويحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إن دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ذرني أنا وقل منك مال وولدا فأصبح ربي أن يؤتيني خير من جناتك ويرسل عليه حسبا من السماء فيصبح صعيدا ولقا أو يصبح ماء فلن تستطيع له طلبا وقيل بصبره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيه وهي خاوية إلى عروشها ويقول يا ليتني لم يشرك بربي هذا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا خير عملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض ذات وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا فبشرون كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نكون معيدا
ووضع الكتاب وترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق الأنفس وما كنتم متخذ المضلين عضدا ويوم يقولون هذا شركائي الذين زعمتم بدأهم فلم يستجيب لكم وجعلنا بينهم موبقا ورأيتم النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد ضربنا في هذا القرآن للناس من كل مثل فقال الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها نسيها وما قدمت يداه إن جعلنا على قلوبهم أكنة يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تحمل من الهدى فمن يهتدوا إذا أبدا ولقد الرحمة لو يؤاخذكم بما كسبوا جاءنا لهم العذاب موضع موعدا أن يأتوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمالكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين وأمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا في سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إن وإنا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أمسنيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما وقصصا فوجدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى واتبعه قال أنعم لما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال تجدني إن شاء الله صابرا لا أحصي لك أمرا قال فإن استطعتني فلا تفعلني شيء حتى أخلص لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقا قال خرقنا لتغرق على لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تحدثني بما نسيت ولا تذكرني من أمري يسرا فانطلق حتى إذا لقيا غلام فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس
لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تستعجلني قد أخلفت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا على قرية استطعما على قالوا أن يخيبهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض وكاما. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما سفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم مالك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. وردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأكرم أحدهما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأرادا أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلتم عن أمره ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إن مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. وأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين عمياء ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى سنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تدعو على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد حدنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين الصدعين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إما يأجوج. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكنني في ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. أتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له النكبة. قال هذا رحمة من ربي وإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا معهم يومئذ يموج في بعض ونوفل في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين قامت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين آمنوا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه وحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم
الله بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئت بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله العظيم.